السلام الله عليكم جميعا وتحية طيبة. وانتم اخوتي كتفرجوا معنا في هذا الفيديو هذا ليوميات عامل النظافة. كنتمنى اخواني تتبعوا معنا هذا الفيديو حتى الاخر، وتحية لكم جميعا. بعد ما اخوتي كنفيقوا من النوم وتنتوضاو وتنصليو والله يتقبل الجميع، كنطلقوا على بركة الله. هنا اخوتي وصلنا لل dépôt، يعني مقر العمل في كاين الدوزان. بعد ما سلمنا على الاخوة ديالنا خدينا الدوزان وانطلقنا على بركة الله اخواني للعمل. يعني كل واحد كيمشي لل secteur ديالو. تكلنا على الله اخواني وبدينا العمل ديالنا. وكيف قلت لكم اخواني المقر ديال العمل، حيت المقر قريب للعمل. اما اخواني ال parc بعيد شوية على العمل، داكشي علاش كيقربوا لنا هنايا كيحطوا لنا الديبوات كنديروا فيهم الدوزان. المهم اخواني بدينا العمل ديالنا على بركة الله. وكيف كتشوفوا اخوتي الدورة ديال الشطابه هذه طريفه عندي كنديرها من ديما، كنسوس بها الشطابه هذه، تنسوس بها الشطابه، شي حاجة اللي كتعلق في الشطابه تتشاز. والحمد لله البلاد ديالنا راه نقية، وكنتمناو من الاخوان المواطنين جميعا يتعاونوا مع عامل النظافة، يعني ما يبقاوش يرميو الازبال في الشوارع وكذا. يعني راه كاين les corbeilles، كاين السلة، كاين بزاف ديال الوسائل اللي كان في كترمى النفايات. هنا خوتي راه كتشوفوا هذا المنظر زوين هنايا، قصبة الوداية وبرج محمد السادس هنا وحسان، يعني كاين مناظر زوينة هنايا. والعمل اخواني كيف كتعرفوا العمل راه عباده، بنادم اخواني ما يأس، واخا شوية الاجر قليل اخواني في هذا العمل هذا، يعني نتمنوا مع الله الاجر الكبير ان شاء الله مع الله عز وجل. هادشي اللي عطا الله اخواني. وكملنا الاخوان العمل ديالنا. بعد ما رجعنا الاخوان فحالنا لقينا الاخوان كاع اللي عنده شي، كاع اللي عنده شي secteur راه كملوا الاخوان ورجع للمقر ديال من انطلقنا. حطينا الدوزان ديالنا اخوان ورجعنا بحالنا. انا خوتي رجعت فحالي للدار، لقيت ميمي كتسناني، وتتوما الاخوان كاع اللي وصل حتى لهنايا ما ينساش اخواني يتفاعل مع الصفحة. وتحية.